السلام عليكم، مرحبا بكم في التتمة ديال سلسلة احتراف الطبق الإيطالي، دائما في إطار استغلال النقلات الضعيفة والنقلات المشكوك فيها والنقلات النادرة. في هذا الفيديو غادي نركزو على النقلة جي 6. دونك كما كتلاحظوا، هاد جي 6 نقدروا نعتبروها نقلة جيدة وخصنا ندرسوها يعني بجدية. يعني الأسود كيبغي انه يديفلوبي الفيل ديالو في الجي 7 والكافالي في او 7 ويدير بوتي روك وكتولي عنده بوزيسيون واعره. وانا متاكد يعني ان اغلبيه ديال الناس اللي كيلعبوا الايطاليان يعني غالبا ما كيعرفوش هاد النقله الجي 6 كتفاجئهم. والمشكله ان يعني الابيض الا ما كانش عارف البلون ديالو وما ضربش المسائل ديالو، يعني تكون القضيه تولي القضيه عنده صعيبه. يعني الجي 6 وحده من يعني النقلات الجيده اللي كتلعب، ويعني مزيانه ان الاسود يبقى يفاجئ بها الخصم ديالو. انا لاحظت ان شحال من لاعبين ما كيعرفوهاش، ومزيان ان الاسود يبقى يلعبها ويوجدها للناس اللي كيلعبوا الايطاليان. دونك جي 6 كما قلنا الفكره تاعها الاسود كيحاول انه يديفلوبي في الجي 7 وكافالي في او 7 ويكمل ديفلوبمون ديالو كتولي عنده بوزيسيون واعره. هنايا الابيض خصو يتصرف عاوتاني بعنايه وخصو يلعب نقله صحيحه. دونك هنا الابيض كيلعب دي 4. دونك ديما في بحال هاد النقله تاع الجي 6 يعني اللي ما كيديفلوبيش فيها الخصم اي قطعه خفيفه، حاول ديما ما امكن تحل السونتر بالدي 4. يعني ما تزربش على بوتي روك، حيت علاش دي 4 ماشي بوتي روك؟ يعني اغلب ديال التفريعات يعني الحظوظ تاع الفوز تاع هاد الدي 4 كثير على بوتي روك. يعني تقدر تربح دغيا في هاد الدي 4، يقدر يغلط الخصم ديالك. دونك دي 4، هنا الاسود كيلعب او برون دي 4. اجي نشوفو يلعب فول جي 7. يعني نقله كتبان عاديه، يعني يكمل على البلون ديالو، ولكن في الحقيقه هي نقله خاطئه. الابيض كيلعب دي برون او 5، كافالي برون او 5، وهنا كتلعب كافالي برون او 5، فو برون او 5. وهنا كتلعب واحد النقله زوينه حاول تلقاها، هي فو برون اف 7، غوا برون اف 7. وهنا كتلعب دام دي 5 اشيك، طلب ايشيك وفي نفس الوقت طلب بياسة. يعني كيرجع الملك وكتاخد البياسة. وصعيب القضية وصعيب الوضعية ديال الاسود. يعني مثلا يلجأ انه يحمي هاد الفيل يخسر مباشرة، غادي تلعب فوج دي 5، اوبليجي انه ياخد غوا برون دان برون ايشيك وكتولي واخد الدرهم من لوفيرتي. يعني داكشي علاش قلنا هاد ديكات خطيرة. يعني شتو الحظوظ تاع الفوز فيها يلعب مثلا فوج دي 7. طبعا دي 6 هي راه ضعيفه، يعني من دي 6 ما عندها حتى شي معنى. دي برون دان برون و برون و فو برون وكتولي واخد بيدق من الافتتاحيه. دونك داكشي علاش قلنا حنا هنايا ان افضل نقله هي او برون دي 4. او برون دي 4 هنايا الابيض كيلعب عاوتاني واحد النقله زوينه. يعني هنا كيلعب سي 3، يعني دائما تقريبا نفس النقلات اللي شفنا في الفيديوهات القدام سي 3. هنايا الاسود عنده ثاني بزاف ديال الاقتراحات. نبداو بفول جي 7. نبداو بفول جي 7. يعني الا قال لك الاسود انه يكمل على البلون ديالو فول جي 7، انه يكمل على البلون ديالو، هنا كتلعب سي برون دي 4. وراه الوضعيه ديالكم كتشوفوا السونتر عندكم سونتر قوي، سي برون دي 4. هنا يكمل ثاني على البلون ديالو. يعني اي نقله بحال كافالي اف 6 راه ضعيفه كتلعب بها او 5، كيكمل على البلون ديالو كافالي جي او 7. وهنا الابيض كيلعب واحد النقله واعره. شنو هي دي 5؟ الدي 5 يعني كتكتسح مساحه على الخصم ديالك، طالب الكافالي في نفس الوقت. هاد الكافالي عنده جوج مربعات مزيانين، عنده كافالي بي 8 وعنده كافالي او 5. طبعا الا جا البي 8 كتلعب بيه دي 6. دي 6 ورا هاد الوضعيه فيها افونتاج الابيض. يعني دي 6 صعيب على الاسود انه يكمل في هاد الوضعيه. وكاينه عاوتاني نقله كافالي او 5. كافالي او 5 هنايا كتلعب كافالي برون او 5، فو برون او 5. وهنايا كتكمل النقلات ديالك عادي كتلعب كافالي سي 3 باش انك توجد لهاد فو اش 6. يعني دابا كتوجد لهاد فو اش 6 هنايا. وهاد الوضعيه حتى هي راه فيها افضل. يعني مثلا الا كمل بالدي 6 كتكمل عادي بوتي روك
لا كتكمل بوتي روك، ولا كتكمل عادي على الخطه ديالك فو اش 6. يعني ورا هاد الوضعيه فيها افضليه وكاينه اف 4. داكشي علاش هاد النقله تاع كافالي جي او 7 ضعيفه في هاد الوضع. هنا تاني عاوتاني نقدروا نتصادفوا مع دي 6. هاد النقله دي 6 في هاد الوضع، يعني من بعد هاد سي 3 فول جي 7، سي 3 فول جي 7 سي برون. نقدر ثاني الاسود يلعب هنا دي 6. هنا ثاني خص الابيض يلعب نقله جيده. هنا كاين نقله ضام بي 3. ضام بي 3 طالب ليا في اف 7، يعني وصعيب على ان الابيض كيتحمى. يعني مثلا يلعب كافالي اش 6 ما كايناش، كتلعب فو برون اش 6، فو برون اش 6، وهنا كاينه فو برون اف 7. داكشي علاش كافالي اش 6 خطا. هنا كاين نقله ضام دي 7. دونك ضام دي 7 حامي البيض قليه في اف 7، وفي نفس الوقت كيهدد دابا كافالي ا 5. هنايا الابيض خصو يتصر عنده واحد النقله واعره باش انه يمنع هاد كافالي ا 5 اللي هي فوت دي 2. فوت دي 2 منع عليك هاد كافالي ا 5. يعني هنا الاسود كيلعب ا 6. علاش قلنا هنا ا 6 وما قلناش كافالي برون دي 4؟ علاش كافالي برون دي 4 نقله ضعيفه؟ حاول تحبس الفيديو تلقى النقله وتقول لي علاش. حيت يلعب كافالي برون دي 4، كتكمل كافالي برون دي 4 فو برون دي 4، وهنا كتلعب فو برون اف 7. فو برون اف 7 دام برون اف 7، وهنا كتلعب دام ا 4. يعني دام ا 4 كتولي كدير الفولي في دي 4. يعني مثلا يلعب فو دي 7 دام برون كافالي اف 6 كافالي سي 3. وراه الوضعيه صعيبه على الاسود، وهنا كاين افضل ديال الابيض، وصعيب على ان الاسود يديفلوبي دغيا يعني يدير بوتي روك. وتقدروا تاناليزيو هذه فيها افضل ديال الابيض. دونك داكشي علاش قلنا هنايا اسيس اش كيهدد لك بي 5 باش انك تحيد الفوق، وعاد كيكون دابا موجد انه ياخذ في الديكاتر. دونك هنايا فاش كيلعب اسيس كتلعب دي 5 على ريال كافالي، كيكمل التفريع كافالي برون 5 كافالي 5 كافالي برون 5 فو برون 5، وانت كتكمل عادي، كتكمل النقلات ديالك عادي، كتلعب بوتي روك. وراه هاد الوضعيه فيها افضل، يعني بوتي روك وتكمل كافالي سي 3 او اف 4 و اف 4. وراه غادي يولي عندك سون 3 اوتور او 1 حتى هي، يعني تقدروا تاناليزيو هاد الوضع. دونك داكشي علاش هاد فوج جي 7 ضعيفه اون جينيرال. دابا غادي نمشيو غنشوفو دي برون سي 3. يعني دي برون سي 3 كتضحي بيدق. هنا كتلعب كافالي برون سي 3. يعني واخا ان الاسود يعني متقدم ببيدق، ولكن الابيض عنده التعويض ديالو هو الانتشار السريع تاع القطع. دونك هنا كافالي برون سي 3. هنا مثلا الا بغى انه يكمل على البلون ديالو، يعني الا لعب هنا فوج دي 7. فوج دي 7 هنا كتلعب دام بي 3. دام بي 3 ارى ليا البيون اللي في اف 7، وصعيب ثاني هذا لان هذا البيون يعني يتحمى بسهوله. يعني كافالي اش 6 ما كايناش، كتلعب فو برون اش 6 فو برون اش 6 وكتاخذ في اف 7. دونك داكشي علاش هنا مضطر انه يلعب دام او 7، يعني حامي البيون اللي في اف 7. يعني هذه النقله الوحيده اللي عنده. وهنا الابيض كيلعب واحد النقله واعره، حاول تحبس الفيديو وتلقاها. هنايا الابيض كيلعب كافالي دي 5 ارى ليا لا دام، وارى ليا في اف 7، وفي نفس الوقت مصحب البيض خليه في او 4. دام برون او 4، يعني اوبليجي انه يقبل هذه التضحيه تاع البيضق. يعني الا مشات تلعب مثلا دام 10 يخسر مباشره. تلعب في اف 4 مثلا كافالي، هنايا كتكمل غير تور دي 1 ولا دام سي 3، وهذا البوزيسيون راه مربوحه 100%، يعني ما فيهاش النقاش. دونك كيلعب هنايا دام برون او 4 اشيك. هنايا كتلعب فو او 2، وفي نفس الوقت انت ضرب دابا في سي 7، وهذا اللي بيدخل لي في سي 7 ماشي سهل انه يتحمى عاوتاني.
هنا الاسود عنده واحد النقله باش انه يحمي هذا البيون لي في السيسات. هنا كيلعب غوا ديويت، كيضطر انه يخسر التبييض ديالو غوا ديويت. وهنا الابيض كيلعب بوتي روك. بوتي روك منتشر، واخا عطيه هنا بياسه يعني ما يمكنش ان الابيض الاسود ياخذها. يعني الا لعب الاسود دام برون او دو، هنا كتلعب فوجي 5 اشيك. فوجي 5 اشيك. الاسود ما عندوش نقلات، يعني غالبا هاد الوضعيه خساره. يعني الا لعب كافالي او 7 كتلعب هيرتوغ او 1 ومن بعد كتاخذ هنايا والوضعيه ديالك مربوحه 100%. وإلا لعب مثلا هنا اف 6، هنا اف 6 تقدر كاينه هنا شي تضحيه بحال كافالي برون اف 6 ودام اف 7. يعني اولا كتلعب توغ اف او 1، يعني تشد على هاد الكولون. مثلا دام ا 6، هنا كتلعب كافالي برون اف 6، كافالي برون اف 6 وهنا كتلعب دام اف 7. دام اف 7 يعني طالب الفيل وطالب الحصان، طالب هاد الكافالي راه مكلوي، وهاد البوزيسيون راه مربوحه 100%. دونك فوج جي 5 دام برون كيما قلنا دام برون او 1 صعيبه. هنا يقدر يلعب كافالي او 7، كافالي جي او 7. هنا كتلعب فوج جي 5. فوج جي 5 يعني نفس الخطه تاع قبيله. فوج جي 7 تحاول انك تلعب دابا فوت دي 3 و او 1، يعني دام برون دي 5 ما كاينش، هي كتلعب دام برون دي 5 وراه الكافالي مكلوي. فوج جي 5 هنايا الاسود يقدر يلعب يكمل اش 6، يقدر يقول لك بعد الفيل ديالك للدياغونال. هنا كتلعب كافالي برون او 7، كافالي برون او 7. وهنا كتلعب فوت دي 3، فوت دي 3 والنقله الجايه توغ. يعني واحد لادام صعيبه ان تلقى شي مربع. يعني هنا عندها افضل نقله هي دام 6، دام 6 يعني في هذه الوضعيه. اما اي نقله غادي يخسر مباشره، وحتى في هذه الوضعيه غادي يخسر. غادي تلعب غير توغ اسي، توغ اسي 1. والله هذه الوضعيه راه مربوحه 100%. راه عندك دام برون اف 7 وكاع لي بياس ماكتيفيين، يعني مربوحه 100% هذه البوزيسيون. داكشي علاش دونك هادشي اللي كيتعلق بدام او 7 بهذا التفريع ديال فوج جي 7 و بدي برون سي 3 اون جينيرال. دابا غادي نشوفو يعني افضل نقله للاسود، افضل نقله للاسود في هذا الوضع. هنا الاسود كيلعب دي 3، يعني دي 3 من بين النقلات المعروفه كيتلعبوا بزاف في هذه الاوضاع. يعني كيحاول انه يمنع لك كاع يشل الحركه ديالك. يعني هاد السي 3 تقريبا ما بقاش عندها حتى شي معنى، وكيحاول انه ياخر الانتشار تاع الخطا ديالك. انا دي 3 كتكمل كتلعب بوتي روك عادي. بوتي روك هنا كيكمل على البلون ديالو فوج جي 7. هنا كتلعب فوج جي 5. فوج جي 5 يعني ديما تحاول انك تديرونجي. يعني فوج جي 5 فو اف، الى لعب فو اف 6 نقله ضعيفه كتلعب غير فو اف 4. وهاد الفو اللي كيكون في اف 6 يعني المربع ديالو ماشي ما كاينش في المكان المناسب. يعني فو اف 4 ومن بعد تاخذ دام برون، وراه البوزيسيون فيها افضل ديال الابيض. غادي تستغل الضعف تاع ديال التغيرات اللي كاينين في ديك الدياغونال. دونك هنا كتلعب فوج دي 5. هنا كيكمل ثاني على البلون ديالو عادي كافالي جي او 7. هنا ثاني كتكمل دام برون دي 3 دي 6. يعني علاش قلنا دي 6 وما قلناش بوتي روك؟ الا لعب بوتي روك غادي تلعب هنايا دام او 3. دام او 3 علاش كتهدد فوق اش 6 وتحاول انك تاخذ ليها الفوق القوي اللي كيحمي ليه المربعات السوداء. ومن بعد الا خديتي راه غادي تستغل الضعف تاع المربعات السوداء، يولي عنده بزاف ديال الضعف. داكشي علاش هنا كيلعب دي 6. هنا كيلعب دي 6. دي 6 هنا غادي تلعب كافالي بي دي 2. كتكمل ديفلوبمون ديالك عادي اش 6 نفس الشيء ثاني. يعني التبييت لا داعي انه يبيت، حيت تلعب غير نظام او 3. اش 6 كيقول لك اودي حدد لي الموقع تاع الفيل ديالك. فو اشكاط يعني عيانه واخا هكاك غير غادي يدير بوتي روك. وهاد الفو هنايا ما عندوش حتى شي معنى. خاص الفو انه يبقى في هاد او 3، يعني يولي ضغط بطريقه غير مباشره في هاد اش 6. فو او 3 بوتي روك. هنا كتلعب توغ اد دي 1 كتكمل الديفلوبمون ديالك عادي. وهنا كيلعب
اسيس. اش كيهدد لك في هاد الاسيس؟ كيهدد لك كافالي A5 وكتولي خاسر هاد الفيل ديالك مقابل الحصان، باش تولي عنده البير دو فو، يعني ازدواج ديال الفيلين. هنايا كتلعب دام سي دو باش انك يعني الى توجد هاد النقله كافالي A5 كتخلي مجال هاد الفيل انه يرجع. وهذه هي الوضعيه اللي يعني تقدروا توصلوا فيها في هذا التفريع ديال الجي 6. يعني خصوصا من ما ان الاسود كيلعب افضل نقله وهي دي 3. وكما لاحظتوا يعني كتوصلوا وضعيه تقدروا تعتبروا يعني فيها افضل ديال الابيض، يعني من خلال يعني الفعاليات على القطاع ديالو. وكما ان الاسود يعني عنده بزاف ديال الاضعافات في جناح الملك، يعني لاعب اش 6 وعنده بزاف ديال الاضعافات والثغرات. وكما كتلاحظوا راه يعني كل الا ما كنتيش عارف البلان ديالك يعني راه تكون القضيه صعيبه. وحتى راه الاسود راه عنده بوزيسيون واعره في هذا الوضع، يعني خص تكمل النقلات صحيحه وتقدروا دابا تاناليزوا هذه الوضعيه. هذا ما كان في هذا الشيء اللي كيتعلق بالنقله الجيسيس. نتمنى انكم استفدتوا شي حاجه، يعني تقريبا كملنا دابا في النقله ديال النقلات تاع هاد النقلات الضعيفه ونقلات يعني النادره. وفي الفيديو الجاي غادي نشوفوا شي حاجه جديده. واللي مهتم يعني اللي بغى نكمل في هذه السلسله واللي كيشوف يعني اللي مهتم بها يقول علينا في لي كومونتير باش نشوف يعني العدد ديال الناس اللي مهتمين بهذه السلسله. وهذا الشيء اللي كاين في هذا الفيديو. الى عجبكم قولوا علينا في لي كومونتير وتفاعلوا معنا شويه، وهذا مكان. والسلام عليكم ورحمه الله.